السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم جميعا يا أهل يعني بقى إيه المجال الجميل والنية الرائعة والوعي الأروع. خلينا أرحب بيكم دلوقتي. أنا بقى لي فترة ما طلعتش على اللايف، أنتوا وحشتوني قوي قوي قوي. اللايف النهاردة هيكون إجابة لبعض الأسئلة. قررت كده لما الواحد يقعد فترة بعيد عن الحاجات اللي بيعملها بيبقى في عنده عادات مختلفة، فعايز أكسر العادة بإني أرجع تاني معاكم تمهيدا لللايفات الجديدة الجاية إن شاء الله. هيبقى فيها حاجات قوية بإذن الله وفي مواضيع دسمة جدا، فأنا كان لازم أخد فترة هدوء كده عشان حتى المعلومات تختمر ونطلع بقوة إن شاء الله. عايز أرحب بإنرجي أوف بليسز وأمل ونيرو وأميرة 7788 وعلي كونجو. أهلا بكم كلكم من كل مكان في العالم إن شاء الله. اللايف ده إجابة أسئلة سريعة، هنتعمق مع بعض في بعض الحاجات. الهدف منه إن أنا أجاوبكم على أكبر أسئلة متاحة، وأنا كمان في بعض الناس عندهم أسئلة الفترة الجاية هنعمل إيه، هحدد معاكم بإذن الله في الأواخر حاجات مهمة كده إن شاء الله هنكون مركزين عليها الفترة الجاية. ربنا يوفقكم دايما يا رب. يلا بينا نبدأ أسئلة. أنا منتظر أشوف أسئلتكم. مرحبا يا نهاد، أهلا بيك. مرحبا يا سارة، أنت اللي قمر يا جميل. مرحبا يا زز 236 أو 76. لسه ما حدش بعت أسئلة. طيب، خليني أقول حاجة مهمة قوي، إن الأسئلة النهاردة أنا هاخدها وهركز قدر الإمكان إن أنا أدي فيها معلومات عملية علشان يعني تبقى فاهم أنت بتعمل إيه وتاخد أكشن في إيديك تبدأ تطبقه. وعايز أكد هنا قبل ما أخد أسئلة، أهلا بيكي يا هبة غشام. أول مرة تبقي لايف، خلاص أديكي معانا لايف أهو، بس يلا بقى نسأل عشان أرد عليكم إن شاء الله. بأكد على حاجة مهمة قوي، إن ناس كتير مش واخدين بالهم إن أسهل الطرق اللي بتوصل لنتائج وأعمق أنواع المعلومات وأغلاها في الغالب هو اللي أنت قد تراها بديهية وطبيعية ولكنك لا تطبقها. مشكلتنا إن إحنا لما نراها بديهية أو نراها سهلة خلاص ما هي عادي فننساها. عشان كده الناس بيقعوا في مشكلة خطيرة جدا، اللي هي مشكلة الفضول والبحث دايما عن الجديد. فخدوها مني كلمة ونصيحة من القلب، أكتر الناس اللي مش بيطبقوا ولا يلمسوا النتائج واقعة محققة في حياتهم هو اللي دايما بيبحث عن الجديد. طب في ايه، طب في ايه زيادة، طب عايز اعرف ايه المعلومة الجديدة، لا ده انا عارفها خلاص. فعارف عارف عارف، والمعلومة اذا انت تعرفها ولا تطبقها انا بسميها كده بتقبرها، جايه من القبر. فمن يقبر المعلومات بيحصل له آثار سلبية في حياته، قد تكون تأثيرها سلبي أكتر، وبالتالي لازم تكون من النهاردة حاطط خطة أنك تطبق. أنا عامل محاضرة مجانية كانت معمولة في معرض الشارقة للكتاب من سنتين تقريبا، موجودة على الأكاديمي عمارة أكاديمي دوت كوم. المحاضرة مجانية، ادخل بس شوفها في ركن المحاضرات المجانية. محاضرة مهمة اسمها المعلومة إما لك أو عليك، عشان تعرف تحط خطة الفترة الجاية في التطبيق. خلينا ناخد أسئلة بسم الله. نور الهدى بتقول اهو، مريت بفترة ألم نفسي وبدأت أنسى أشياء كثيرة، تغلبت على الألم بالتناسي لكن كل وقت فراغ بيمر عليا دلوقتي أموت حزن. شايفة الوصف يا نور؟ الله يهديكي. طيب، هتفق اتفاق. لما نحزن، الحزن هي صفة فطرية، وربنا سبحانه وتعالى يعني ادانا العقل والوعي عشان نقدر نشوف بيحصل ليه ونقلله تدريجيا الى ان تعيش بحالة من السعادة وفترات الحزن تقل جدا. هل في انسان هيعيش طول عمره من غير حزن؟ من غير حزن مستحيل. هل في انسان هيعيش طول عمره من غير خوف؟ مستحيل، والا نكون ملائكة. الصح ان احنا بنفهم الحزن بيحصل ليه ونقعد نقلل فتراته. فيا سلام بقى تقعد اسبوعين من غير حزن، شهر من غير حزن، 4 5 شهور من غير حزن، ده كلام رائع. كل ما تتطور اكتر ولما يحصل حزن تعرف بيحصل ليه. فاول قاعدة لما يحصل حزن ان انا ابعد عن المسميات السلبية. انا عندي معلومة بقولها في كورس قوة كلمة والتفكير، ان من اعظم نعم ربنا علينا ان لا يمكن اي شيء في الارض يديلك مشاعر إلا لما أنت تسميه اسم. لو عدتها بصياغة تانية، ربنا خلق الكون محايد، ملوش أي تأثير عليك، لا سلبي ولا إيجابي، أحداث متلاحقة. أنت بقى لما تسمي الموقف سلبي بتدوق طعم تسميتك،
ولما تسميه محفز هتدوق وتحس طعم تسميتك، ولما تسميه عادي هتدوق طعم تسميتك. فانت اللي بتدوقه من مشاعر هو انك بتتذوق المسمى او المعنى اللي انت حطيته. وبالتالي لما تبدأ تقول بقى انا هموت من الحزن وتحط معاني مضخمة مبالغ فيها، بيبدأ عقلك اللاواعي يطبقها اكتر. طب اتعامل مع الحزن ازاي؟ خدوها قاعدة واكتبوها لو سمحتوا. الحزن لا يمكن يحصل لو ما كانش في شيء مرفوض. فعملية الرفض اللي انت مطلعها هي اللي بتسبب الألم اللي احنا بنسميه حزن. رفض الماضي، لما الرفض يكون متوجه ناحية الماضي بيعمل الحزن. كل ما الرفض زاد بقوة كل ما درجة الحزن والألم زادت، إلى أن أصبحت عذاب كبير بحسب تكرار رفضك وقوة رفضك. يبقى أول قاعدة هعمل إيه؟ إن أنا هنسف الرفض وهتقبل. يعني أنا أتقبل، ما ممكن تكون حاجة أنا مش عايزها. ممتاز، ركز معايا. لما يكون في حاجة انت مش عايزها، زي موقف انك مثلا اترفدت من شغل، حد بحبه سابني، حد من اصدقائي عمل حاجة بالنسبة لي انا ما كنتش اتوقعها، انا مش عايز حاجة زي كده. عايز يكون عندي اصحاب، عايز حبيبي يكون معايا، عاوز شغلي يستمر، رزقي يكون مستمر، ما انا اكيد انا عايزه. بس خلي بالك كده، انا بتكلم على المشاعر مش السلوك. لما يحصل لي موقف انا مش عايزه، لو بقيت بحط اسماء سلبية ورفض ومتضايق، مشاعري هتخليني مش هعرف اتصرف صح، وبالتالي هاخد قرارات خطأ. فبنسميها بالمصري كده هنزود الطينة بلة. لكن لو انا قمت قاعد بهدوء ومركز ان انا خلاص انا عايز احيد مشاعري بحيث ابقى متقبل الموقف واشوف اتصرف ازاي. خلاص انا قبلت، هو حصل، خلاص انا متقبله. فلما تتقبل هتفهم هو حصل ليه، هتعرف الرسالة منه، هتفهم الخطأ اللي حصل منك وتتعلم منه وتتطور. فانت رقم واحد تتقبل. طب اتقبل ازاي؟ اول حاجة، يعني خليني اقول كده، لن تستطيع ان تتقبل بصدق الا اذا علمت بوعي ان اله الكون بيخاطبنا عن طريق الاحداث والمواقف، وربنا يريد لنا الخير دوما. كل اللي بيحصل حتى وإن رأيناه شر أو لا رأيناه مش حلو هو خير ليا. فأول قاعدة عشان أعرف أتقبل هقول إيه؟ هو شكله كده بالنسبة لي سلبي بالنسبة لي، بس هو 1,000,000% خير. يا ترى خير إزاي؟ فأول ما تنقل حالة الرفض إلى حالة الشغف إنك عايز تعرف، مستحيل تكون في حالة حزن، هتعرف حالة انتباه وتفكير. يا ترى طب ليه؟ بس مهم ان انا اكون شغوف وانا واثق انه خير. لان ممكن حد يقول لي خير؟ خير فين؟ انا بدور على الخير مش لاقيه، فهو كده رافض ومش مصدق انه خير، فهيبقى ألم. يبقى القاعدة رقم واحد عشان اتقبل ان انا ابقى عارف انه خير. عارفين الآية اللي بتقول قل لن يصيبنا، وركز في تفصيل الآية، إلا ما كتب الله لنا، مش علينا. فكل ما هو مكتوب مكتوب لنا مش علينا، حتى وإن رأيته سلبي أو رأيته خطأ. فأنا متأكد إنه خير وجاي يعلمني حاجة عشان يطورني، يبقى خير. رقم 2، جاي يعلمني، أو نقدر نسميها بقى بيعمل إنذار وتطوير. إنذار إن في خطأ بيحصل، وتطوير ان في معلومات عندك ناقصة محتاج تعرفها عشان المرحلة الجاية ترتقي. فانت هتبدأ ترتقي بصورة رائعة. فاكرين لما اتكلمنا في التزكية وقلنا ان لم تتزكى بإرادتك وتبدأ تحط خطة للتطور، ستأتيك أحداث من الحياة ربنا وضعها، لو قلناها بالصياغة البلدي أو بالصياغة العلمية مبرمجها في الكون. بتأتي هذه الأحداث عشان تطور من لم يتطور وتزكي من لم يتزكى. فإن لم تكن قد شاهدت سيكولوجية التزكية ممكن ترجع له بهدوء إن شاء الله. يبقى أنا بشوف الموقف، بحدده واكتبه في ورقة، ومتأكد انه خير، وببحث يا ترى هو خير ازاي، جاي ينبهني لايه، رقم 1. 2، جاي يطورني في ايه. وبعدين اهم حاجة في القبول اني اتقبل الألم، لان معظم الناس للأسف الا من رحم ربي بيبقى رافض انه يحس الألم، فيرفض الألم كمان فيزداد ألمه. لكن يلا اعتبر نفسك، بحب اقولها في كورسات كده، كأنك جاي الارض بتجرب واول مرة واكتشفت انك بتحس. ايه ده؟ انا بحس. طب طعم الإحساس إيه؟ مؤلم. طب مؤلم قد إيه؟ كام في المية؟ طيب هو في أنهي منطقة بالظبط الألم ده؟
في الصدر ولا في البطن ولا في كل جسمي ولا فين بالظبط، وتحدده وتأمله وتقبله. وبعدين وانت متقبله ثانية واحدة، ده هو زيادة الألم ده عشان انا رافض، طب ايه المشكلة؟ ده اكيد خير، وانا متأكد انه خير، وهيديني معلومة يعرفني خطأ وينبهني لحاجة اعلى تطورني. اول ما تعمل كده ابدأ رجع الألم بقى، بص عليه كده تلاقيه بدأ يختفي وبدأ ينزل، لانك لفت انتباهك لاشياء ايجابيه، حطيت مسمى ايجابي، تقبلت الحدث اللي حصل، تقبلت المشاعر، يوم بعد يوم هتبدا تتلاشى، ووعيك هينمو عندما تتقبل هذه المشاعر ان شاء الله. طيب ناخد سؤال تاني. بسم الله، من مين؟ طيب خلينا نشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. علي النجار 7670 بيقول: إن شاء الله تكون بخير، كيف أستطيع التخلص من الزنا الذي يتم عن طريق الهاتف؟ لأني كل مرة أحاول وأتوب وبسقط مرة ثانية في الزنا. أخذت كل كورساتك ولم أستطع التخلص من الموضوع، أرجوك الحل يا دكتور. طيب حد كاتب 10,000 ما شاء الله، 10,000 مشاهد على الهواء، ما شاء الله عليكم، أنتم رائعون دوما. حد بيقول علي بيقول: ازاي اتخلص من الزنا عن طريق الهاتف؟ بالله عليكم خلينا نسمي المصطلحات عشان دي حته دقيقه جدا. الزنا لا يسمى زنا الا اذا كان العضو الذكري داخل العضو الانثوي. كنا بناخدها في الفقه زمان، بحيث لو عدينا فتله ما تعديش، يعني لو عدينا فتله ما بين البطنين تقف عند الاعضاء، لانه العضو دخل في العضو هنا اسمه زنا. حلو كده. اي حاجه قبل المرحله دي نوع حرام برضو من الفاحشه، لم يصل الى هذا الحد من الزنا، وفي تعريف ادق بس هنخليه بعدين مش دلوقتي. لكن المهم ان انا وصلت بعمل حالة من الفاحشة اللي هي لم تصل للزنا، هي حاجة غلط وحاجة حرام، بتفتح طاقتي على حد انا عمال اخد طاقات مختلفة لم اخذها بالشكل السليم او بالشكل الصحيح. حتة مهمة جدا عايز اقولها، ان الانسان اللي منجرف دايما في الشهوات بيعمل 3 أخطاء في 3 محاور. أول أخطاء أول خطأ في أول محور الفكر والعقل، اللي هو إيه؟ أنا مش عايش بالقيم، مش حاطط خطط للتطور وخطط للتزكية وبسعى فيها عن طريق القيم، لأن القيم عندما تغذى النفس بيها الشهوة بتقل. الشهوة بتزيد إذا كنت ماشي روتيني، عايش روتيني، مش عايش بإني بغذي نفسي بالقيم، وبالتالي القيم دي ما بتدخلش. فأنا دايما الشهوة اللي يعني خليني أقولها ببساطة، نفسك عايزة تتغذى وعايزة تستمتع، وفي علم النفس بنقول كده محرك السلوك دايما المتعة. فإذا ما كانش عندك متعة تشحنك إيجابي، غصب عنك لو مهما حاولت توقف السلبي هتقع، لأنه بقى احتياج. لكن كل ما دخلت متع قيمية إيجابية، ودي احنا متكلمين فيها بالتفصيل في كورس اختراق المجال الطاقي، يعني ايه اعرف القيم بتاعتي عشان اطلع شغفي واعيش بحياتي بقوة واستمتع بهذه القيم. لو انا ما بقيتش عارف كده هتبقى الشهوة عالية، فهحاول اوقفها مش هعرف. فاول قاعدة بنقولها على مستوى الفكر او العقل، ان انا احدد قيم، انطلق في القيم بتاعتي، واحدد عادات ايجابية ممتعة. العادات الايجابية هتدخل هتبدأ توقف السلبي. ادخل عادة ايجابية الاول، ابدأ اعملها، احس متعتها، ابالغ في استمتاعي بيها وفي كلامي عنها، فتبدأ النفس تشحن بهذه القيم، ثم ابدأ اقلل الموضوع تدريجيا. حلو كده. رقم 2 من ضمن الاخطاء اللي بنعملها العادات السلوكيات زي الاكل. كل ما اكلنا اكل ملعوب فيه بعيد عن الطبيعي الفطري اللي ربنا خلقه، كل ما الشهوة عندي بقت عالية. يعني اللحوم المصنعة، الأكل اللي فيه مواد حافظة، الأكل الغير صحي بصفة عامة، اللي يعني معمول فيه المايونيزات بقى والكاتشبات والحاجات دي كلها اللي فيها لعب كتير، واللحوم المصنعة الهوت دوج والحاجات بقى البسطرمة والكلام ده، أو أقصد بيسموه يا ربي اسمه طار من دماغي، اللي هو قولوا لي كده يا جماعة، فكروني يا شباب. المورتديلا، صحيح. فالحاجات دي كلها بتبقى حاجات مصنعة كتير، فده كل ما ناكلها اكتر. المياه الغازية، السكر الصناعي الابيض اللي هو مسحوب منه اللون فبقى ابيض ناصع البياض، او الملح اللي مسحوب منه المكرر، يعني كل ده بيدخل يعلي الشهوة جدا ويزود الكسل بصورة كبيرة. خلي بالكم، هقول معلومة خطيرة قوي مع احترامي للجميع، ان معظم اللحوم دلوقتي اللي احنا بناكلها للاسف بتبقى لحوم
الحيوانات دي محبوسة في مكان، وطول ما هي محبوسة اتعلمت الكسل، مش بتجري وبترعى. فاللي بياكل اللحوم دي كلها بتلاقيه قاعد ما بيعي، مش خلاص. اللحمة دي اصلا طول حياتها، لو في فراخ وهي في مزرعة محبوسة في متر في متر طول حياتها في الغالب يعني، وبالتالي اتعودت على الكسل، عدم الحركة. فهذه اللحوم لما ناكلها بتبدا تخلينا احنا كمان مكسلين، ونبدا نبقى عايزين بقى المتعه اللي من غير حركه، والمتعه اللي فيها كسل، فبتعلي الشهوات اكتر. عشان كده اللي عايز ياكل لحوم يجتهد ياكل لحوم مش متربيه يعني تكون طبيعي، متربيه في اماكن طبيعيه مفتوحه، او اللي بنربيها في بيوتنا زي ما كنا بنعمل زمان. كل ما تعرف ناس بيعملوا كده، اللحوم دي اصح وادق. فالاكل غير الصحي هو اللي بيعمل كده. ده رقم 2. يبقى محور فكري، ما عنديش قيم. محور غذاء، ما عنديش اكل باكله سماوي. رقم 3 بقى المحور الروحاني، ان انت مش بتمارس الرياضات الروحيه اقصد. حوار روحيه ده اسم واحد يعني. فالرياضات الروحيه اللي هي فيها الحاجات اللي هي زي المديتيشن او التامل، انك بتصلي بخشوع واتصال بالله سبحانه وتعالى، مش بالصلاه اللي هي بتتعمل من غير ما تكون حاضر وعيك فيها. فكل ما بعدت عن الرياضات الروحيه دي اللي فيها اوقات محدده، اللي هي في الدين اسمها اقام الصلاه او اقامه الصلاه، انك تتصل في وقت محدد وتستشعر الاتصال بالخالق بقوه. غياب الثلاث حاجات دول هم اللي بيخلي بقى الجانب السلبي او الشهواني يبدا يطغى. فكل ما غذيت نفسك بكل الحاجات دي، ما شاء الله بقينا 11800، الله عليكم ما شاء الله عليكم. فكل ما غذيت نفسك بالحاجات القيميه دي، كل ما اوتوماتيك كل الشهوات السلبيه هتبدا تتلاشى. طيب حد ده ايه الاسم الغريب ده؟ ال اف ام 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 ال يا راجل، ده اسم ده اسم تقابل بيه ربنا. كيف اتخلص من الوحده مع اني عايشه، ده واحده، ده اسم تقابل بيه ربنا. مع اني عايشه مع اولادي وزوجي، بس زوجي بعيد عني روحانيا. هسجل حاضر اللايف، بقينا 11900 ما شاء الله. ايوه كده داخلين 12000 اهو. طيب انا عايز اقول لكم يمكن يكون ده اكبر، انا ما شفتش حد في مجالنا كله جايب الرقم ده كده، ما شاء الله لا قوه الا بالله. فمهم جدا تكونوا مركزين بقى ان انا شعور الوحده ده معناها اول سبب رئيسي فيه ان انا فاقد القيمه الذاتيه. يعني ما بحسش بقيمتي الا بالمحيطين. لما حد يهتم بيا، يقدرني، ينتبه ليا، يراعيني، بحس بقيمتي الذاتيه. لكن وجودهم حواليا بس مفيش اهتمام، انا مش واخده، ببدأ احس ان انا بعيد. ده رقم 1. رقم 2، من ضمن الحاجات اللي بتخلي كمان الشعور بالغربة عالي، ان انا عندي نقد للذات وعندي تأنيب شديد مستمر، وده بسبب ان انا بضع احكام كتيرة على الاخرين. وبالتالي كل ما وضعت احكام كتير على الاخرين، كل ما انا انبت نفسي اكتر، وضعت احكام على نفسي اكتر. ركزوا معايا في دقة المعلومة اللي هقولها. فببدأ اكون مش راضي عن نفسي، فكلما اصبحت غير راضي عن نفسي وغير راضي عن سلوكياتي، بحاول اخبي وداري اكتر، شعور الاغتراب بيعلى. حلو كده. يبقى ده رقم 2، ان انا بأنب نفسي كتير. واللي عنده حاجه زي كده مهم ياخد حاجه عن الثقه بالنفس ويفهم قيمه. بصوا، القيم من اهم الحاجات في الحياه. عشان كده خلينا نشوف يا مخرج لو عندنا حاجه عن انا عندي كورس اسمه اختراق المجال الطاقي، لو في اعلان عنه ممكن ننزله، بس لما اقول لك اخلص بس السؤال واقول لك تنزله امتى. فكل ما القيم عندي بقيت فاهم ان انا قيمتي مستمده من خالقي وعارف اعيشها ازاي، وابدا انفق هذه القيمه على البشر، بحس بقيمتي الذاتيه. وبالتالي انا حاسس بحاله الانس، والانس عكس الوحده والاغتراب. فكل ما حسيت بالانس حتى لو لوحدي، هكون حاسس بانس وحاسس باستمتاع. ولما اكون مع المحيطين انا هكون مركز ادلهم واستمتع معاهم. فكل ما اديت لهم واقمت العطاء او اعطيتهم اكتر، كل ما اخذت. وبالتالي بقى في حاله من تبادل المنفعه بنسميها وين وين سيتويشن. وبالتالي هبقى اوتوماتيك حاسس بحاله الانس. نشوف اعلان دقيقه كده لكورس اختراق المجال الطاقي ونرجع تاني سريعا. أكبر الدورات اللي عملت لي نقلة في حياتي كانت اختراق المجال الطاقي. التبرير والإسقاط من أهم أسباب تثبيتك في التراك السلبي. أنت متخيل؟ أنت مدرك يا بني آدم السبب الرئيسي اللي أنت جاي الأرض عشانه، ومهم تختار منه وتعرفه عشان تحدد رسالتك فتنطلق في الأرض. ما تعرفش،
فالناس بتقول ايه ده معجزة، ولكن هي ليها أسباب وليها قوانين. اللي بياخد بهذه الأسباب بيحقق هذه القوانين. والمعادلة بسيطة، اللي بيكون في التراك السلبي مشاعره من كتر الألم ألم فتبقى زي متكلسة. لما يبدأ يدخل التراك الإيجابي ويبدأ يتحسن فمشاعره تبدأ مرهفة. فلما المشاعر تكون مرهفة بتستطعم وتحس وتتذوق الراحة والسعادة بسهولة. فلو جه ألم نص الألم بتاع زمان هتحس بيه أعلى. احنا قلنا مفيش بشري هيقدر يكون 100% على التراك، ولكن لو انت كنت 60% تبقى واو ممتاز جدا. 70% نزغرد لك ونضرب لك تعظيم سلام. لو الحلقة دي او القانون ده بقى حلقة في ودنك، اعرف انك حتى لو ما عرفتش انت عملت ايه، نفسك بتدخل على التراك. جنة الآخرة بتبدأ من الدرجة اللي انت وصلت لها في جنة الدنيا. طيب، أشكرك يا مخرج على هذا الأداء المتميز. في سؤال من أستاذة ميرا 4SH بتقول: الله يسعدك، اشتركت في دورة الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي وتابعتها لآخرها ولا زال عندي اكتئاب، كيف يروح هو والكسل؟ حلو قوي السؤال ده. خليني أقول لكم حاجة مهمة من الآخر بقى بالله عليكم. دورة اختراق مجال دورة قوة الكلمة والتفكير، يا ربي، الطاقة الحيوية والشفاء الذاتي، هي مش هي اللي هتخليك الاكتئاب يروح ولا هي اللي هتخليك الكسل يعلى. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انت لما تحضر الدورة زي كأنك ما حضرتهاش لو ما طبقتش. ده رقم واحد. طب اطبق ازاي؟ انا في الدورة متكلم في 3 محاور مهمة قوي، مهمة اي حد حضرها يكون واخد باله منها. متكلم في جزئية مهمة اللي هي الأعمال اللي انت بتعملها اليومية وانت مش واخد بالك، اللي بتشحن جسمك طاقة سلبية. فلما جسمك يبقى شاحن طاقة سلبية بتثاقل إلى الأرض، اثاقلتم إلى الأرض فتتقل وتكسل، زي ما قلنا بقى أعمال سلوكيات أو أكل غير صحي. وفي نفس الوقت الطاقة السلبية دي انت بتدوق طعمها، فبتدوق طعمها حالة من الألم الشديد ومن الألم النفسي الشديد اللي انت بيعمل لك عذاب أو ألم. فطول ما انت بتعمل السلوكيات دي هي عمالة تلوث الطاقة السلبية. خلاص؟ طب انت اخدت دورة كمان، عرفت المعلومات دي وما وقفتهاش، بس بدأت تعمل التدريبات بتاعت المديتيشن او التأمل. هتعمل ايه التدريبات؟ هتدخلك طاقة جميلة نظيفة تنظف الطاقات السلبية. هنا بقى في معادلة. ايه هي؟ انت عايش في اليوم 24 ساعة، شوف منهم كم ساعة نايم، كم ساعة بتفكر سلبي، كم ساعة بتعمل أعمال سيئة. فمحصلة الساعات اليومية لو الشحن السلبي اللي انت بتعمله اعلى من التنظيف اللي انت بتعمله، يعني النهاردة مثلا واحد عمال يفكر سلبي ومكتئب ويسمع اغاني حزينة ويغتاب ده ويتكلم سلبي على ده وقاعد ياكل اكل غير صحي، شوف بقى كل اليوم بيعمل ايه، وقعد لي نص ساعة عمل مديتيشن، هينظف شوية بس مش عارف يكمل الطاقة بحيث يعدي اللي انت لوثته. بحب ادي مثال مادي يوضح الصورة. واحد بيقول لي البيت بتاعي دايما متوسخ ودايما فيه تراب، فنصحته بانه يجيب انظف مكنسة في العالم بتنظف وتشفط كل التراب بقوة. خلاص كده؟ فهو اصلا بيلعب في الرمل وبيلعب في التراب، فالبدلة بتاعته مليانة تراب وجيوبه مليانة رمل، وماسك كيس بيوقع رمل، وماسك المكنسة بينظف ويوقع رمل، ينظف ويوقع رمل. يا فرحتي، ايه اللي هيحصل بعد ما ينظف؟ يقعد ساعة ينظف، اديله 5 دقايق وعمال يمشي هيوقع تراب تاني. فعشان كده الدورة متكاملة، اللي بينتقي حاجات ويسيب الباقي. فأنا متكلم عن حاجات بتعمل أشياء سيئة، بتكلم عن حاجات أفعال، أكتر الحاجات بتلوث الطاقة، وبتكلم عن سلوكيات عقلية أنت واخد بالك منها، وبتكلم عن التدريب بالمديتيشن. النقطة المهمة إن الدورة دي المستوى رقم 4 في الأكاديمية. فعشان الاكتئاب تبقى فاهمه، هو الاكتئاب فكرة أصلا، فلازم تكون واخد أول كورس اللي هو قوة الكلمة والتفكير. الكورس ده فايدته إيه؟ ان انا بتحكم في تفكيري، زي ما قلت في اول سؤال عن الحزن. الاكتئاب، ركزوا بالله عليكم عشان دي حته مهمه. قلنا ان الرفض هو سبب المشاعر السلبيه كلها ايا كانت. المشاعر الداخليه، مش معنى مثلا حد خبطني كده فانا هبقى مخبوط، بان ان انا طيب المهم حد خبطني فانا اتألمت، ده الم خارجي. انا بتكلم على الالم الداخلي اللي هو 90% الى 95% من المشاعر. كل ما رفضت الماضي أعيش حزن،
كل ما رفضت المستقبل بعيش خوف، والرفض عملية عقلية، ده التفكير. كل ما رفضت الحاضر بعيش ملل وزهق، مجموع التلاتة هو الاكتئاب. فمش لازم لما تبقى حزين سمي نفسك مكتئب، لا، ده مسمى غلط. الاكتئاب الحقيقي هو إنسان رافض الماضي، رافض المستقبل، رافض الحاضر، ده الاكتئاب. فعمليات العقلية كلها رافضة لكل حاجة. حلو. فأنا أول حاجة لازم أعرفها أن أنا أتحكم في تفكيري علشان أعمل كنترول، تحكم في هذا الرفض وأنزله. فأبدأ اوقف المرفوض المستقبل، وده انا عامل له كورس اسمه الامان التام مخصص لرفض المستقبل، عشان ده من اعلى انواع الطاقات السلبيه في جسم الانسان. ثم اوقف الماضي والتفكير بتاعي واعيش اللحظه، ابدا استمتع بتفكيري، احط معاني مسميات. عشان كده في دوره قوه كلمه التفكير عاملين تمارين لتوقيف الافكار، تمارين ان انا استرخي، ان انا ابدا الافكار اللي عندي اناقشها وافككها، القناعات اللي عندي السلبيه اللي مدوراني افككها، اعرف ايه اصنام العقل، افكك كل ده. فانا طهرت كل الملوثات. وركزوا معايا، لان اكبر مولد للطاقه في جسم الانسان هو الفكر. اما انه يولد طاقة سلبية او يولد طاقة ايجابية. فالفطرة بتاعتنا فكرنا بيولد طاقة ايجابية. شوف الطفل تلاقيه مستمتع على طول من غير حاجة، قاعد في اللفة طول اليوم مستمتع، عارف يسعد نفسه بنفسه، لو ما لقاش حاجة هيلعب بايديه ورجليه ومستمتع. معايا؟ احنا بدأنا نحط مسميات من المجتمع ومن البيئة المحيطة لغاية ما بقينا بنحط طاقات سلبية يومية. فمهم اشرب الفكر ده عشان وانا بطبق تمرين كورس الطاقة بقى يبقى الطاقة اللي داخلالي زيادة، لما وقفت كمية كبيرة جدا من الطاقات السلبية فأبدأ أجني ثمارها. حاجة مهمة كمان، طب أنا وقفت الأفكار السلبية الآن وبدأت تفكيري إيجابي، مراكز الطاقة بقى معبية طاقات سلبية قديمة، لازم انضفها من المشاكل والاحداث السلبيه والكلام ده. هنا ياتي دور كورس الطاقه بقى، انه بينظف مراكز الطاقه من الطاقات القديمه. بس انا وقفت، مش عمال ادخل زياده، فانا عايز بقى انظف من القديم واشحن جديد. فكل شهر بيعدي عمال اتطور. لكن لو سلوكياتي اليوميه عمال فكري بيدخل طاقات سلبيه، فانا بقى الدنيا مجمعه عليا. فمهم تبقى فاهم المعادله دي عشان تعرف تنطلق بقوه ان شاء الله. طيب، سؤال تاني. بسم الله الرحمن الرحيم. الناس اللي بتحط بقى ايموجيز والكلام ده كله، خش في الاسئله، الحاجات دي كلها بتضيع لي وقت. طيب، بسم الله. حد بيقول اي دي بيقول يا دكتور، وقت ما فتحنا اللايف كل الطاقات السلبيه هربت، تيجي ده احنا هنموتها، الطاقات السلبيه هنفرتكها فرتيك خالص. طيب، بسم الله. اني احبك في الله، محمد احبك الله حبيبي الذي احببتني فيه. طيب، سؤال من لما مسعود بتقول: هل صحيح أن يتم حرمان الأحفاد من الورث من الجد والجدة من الطرفين والأعمام والعمات والخالات في حالة وفاة أحد البابوني قبل وفاة أحد مما سبق ذكرهم؟ بصي هقولك حاجة، أنا في موضوع الورث مش متعمق فيه قوي، ما دخلتش في تفاصيله، فأنا ما أعرفش أنت بتقولي صحيح أن يتم حرمان إيه. أنا مش عارف إيه الأبعاد بتاعته، وأنا مش داخل في تفاصيلها قوي. ولكن هقولك القناعة اللي عندي، ودي حتة مهمة قوي. ما شاء الله بقينا 13,000. يا سلام عليكم. خلي بالكم بقى، ده بيبين بقى الاكونتات اللي فيها ناس حقيقيه، ناس راقيه ما شاء الله، والناس اللي بيجمعوا ارقام كده حلوه كده بيبانوا في الهواء بتاعتهم. المهم، فركزوا معايا كده. بالنسبه للمال، انا النهارده عايش في الحياه وبجمع مال. المال ده نتيجة الجهد بتاعي، رزق رزقني الله إياه، نتيجة العمل اللي أنا عملته، إحسان وإتقان وسعي والقوانين الكتير بتاعت الوفرة. فالمال ده أنا ليا كامل التصرف فيه تماما، لأن المال ده أنا اكتسبته خلاص، وربنا سماه مالي في الكتاب. النقطة المهمة إيه بقى؟ إن أنا مطالب بإن أنا واعي وفاهم الخير، وبضع المال وأحط الوصية بتاعتي عشان أكبر عدد من الناس يستفيد بحسب رؤيتي، لأنه هو مالي. معلش هقول تخبيطة كده، عشان بعض الناس للأسف الحتة دي هم مش يعني بالنسبة لي عندهم معلومات فيها خطأ. فده مالي، أعمل بيه اللي أنا عايزه. حلو كده، اضع لكذا واضع. ابن بيبرني هديله زياده، انا عارف ان هو فاهم دماغي وبيساعدني في الشغل بتاعي. وابن تاني بيعصاني، ما انا ممكن يعني انا مالي هقول له ده انا هنتقص من القدر بتاعك، لان انا متضايق منك وانت عملت لي حاجات سيئه، وبالتالي انا بتعامل بالمال بتاعي كما ارى وهو مالي انا. خلاص، وبضع الوصيه التي اراها انا خير،
ربنا امرني بأضع الخير خيرا الوصيه، فانا مهم اكون مركز في هذا الخير. فانا من حقي اقول لبنتي زي ابني زي بنتي زي ابني كلهم ياخدوا بالتساوي، حقي اعمل اللي انا عايزه في مالي كما اشاء. خلاص كده كتبت الوصيه وبعدين مت. ايه اللي بيحصل بقى؟ اول حاجه لو في ديون بنخرجها، عليا ديون دي بتطلع الاول. رقم 2 الوصيه بتتوزع كما كتبت. رقم 3 المتبقي ربنا حط لنا السيستم بتاعه ايه. عشان كده السيستم اللي في الايات القرآنية من بعد وصية. خلاص. والوصية لمين؟ للوالدين والاقربون. ده مهم جدا. كتب عليكم ان اذا حضر احدكم الموت، يعني حد حضر حالة وفاة قدامه واضحة، يبقى انا بدأت اكتب الوصية. أن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربون. ده مهم جدا إن أنا بكتب الوصية وهم والدين وأقربون. فاللي حصل بقى ان تم تأليف حاجات لا معقولة تكتب فلوسك، فلا ما فيش حاجة، وتم تأليف حاجات للأسف كذب، لا وصية الوارث والكلام ده. فبدأوا بيتحايلوا عليا دلوقتي ان انا مش هعمل وصية، بس هعمل عقد بيع وشراء. انت كده بتاخد حقك بس بالتلاعب على الفكر اللي بقى سائد، وبالتالي كل انسان من حقه ان يفعل في ماله ما يشاء. هما بقى خدوا بقى احكام المواريث وعملوها ازاي، انا ما درستهاش وما تعمقتش فيها بصراحه، وبالتالي مش هقدر اجاوبك في الحته دي تحديدا لان ما عنديش معلومات فيها بدقه. طيب سؤال تاني بيقول ما سبب من دانيا ديارنه 95 بتقول ما سبب احلام اليقظه بشكل مفرط. السؤال راح فين؟ سؤال جدا جدا لدرجه ضياع الايام بالسرحان. ممتاز. هقول لك كذا سبب وتعملي ايه. اول سبب فقدان المتعه بالقيم في الحياه. تاني سبب التركيز على السلبيات ورفض للحاله اللي انا عايشاها، رفض للظروف، رفض للواقع، رفض الحاجات في جسمي، رفض سلوكيات بعملها واخطاء بعملها، رفض الحاله من الناس المحيطين بيا، بابا ماما جوزي ابني، مش عارف بنتي متجوزه ولا مخلفه ولا ايه. المهم كثره المرفوضات. يوم ايه اللي حاصل؟ عقلي يبدأ عشان يخفف حدة الألم يخليني أسرح في الحاجات اللي أنا بتمناها، أقوم أسرح وضيع عمري في الأمل والتمني، فالاتنين ضياع للأسف الشديد. طيب أعمل إيه ساعتها؟ رقم 1 أتدرب وأخد حاجات عن التقبل، أتعلم التقبل وأتدرب. رقم 2 إن أنا أبدأ التعاملات. عندي الناس اللي عندهم سرحان كتير معناها عندهم مشكلة كبيرة في التعاملات. خلي بالكم التعاملات من أكبر الحاجات في الحياة وأكبر اختبار لنا في الأرض. عشان كده أنا شايف إن ناس كتير قوي واقعين في الاختبار بتاع التعاملات، فانتبهوا ليه. فالتعاملات هي أكبر اختبار لينا في الأرض. تعاملات بدءا من التعامل مع ذاتك، التعامل مع المحيطين، أب وأم أو أولاد وأخوات أو أخوات، التعامل مع زوج وزوجة أولاد، اللي هي دوائر علاقات كتير، التعاملات مع زملاء، التعاملات مع الناس على السوشيال ميديا ومع الجيران. فهتلاقي معظم اللي عندهم حالات سرحان، هروب من الواقع، اكتئاب، ضيق، ألم، مشاكل، ظروف سلبية، عنده مشكلة في التعاملات. خليني بالمناسبة عشان أنا بحب الكورس ده وما فضيتش خالص أعمل له إعلان أو حاجة قوية، هنزل لكم إعلان سريع عن كارما العلاقات والذكاء الاجتماعي مدته دقيقة، وهكمل أكتر إزاي نستفيد من اللي بيتقال في الإعلان، أعمل إيه عشان أكون متقبل وبالتالي ما بقاش بهرب ولا جسمي بيهرب ولا عقلي بيهرب. نشوف إعلان سريع ونرجع بعد الإعلان. إيه رأيك لو قلت لك إن رزقك، سعادتك، حالتك النفسية والجسدية، الوفرة اللي هتعيشها، كل ده مبني على تعاملاتك؟ ناس كتير بسبب الكارما ممكن يكون عامل حاجة مع حد وهو مش منتبه للحاجة اللي عاملها دي، فعايش في كارما سيئة، بياخد كورسات، دورات، تدريبات، وعمال يحارب في الحياة وهو واقع تحت تأثير هذه الكارما لغاية ما يوقفها. الكارما مرتبطة بالقيم والمشاعر مش بالأفعال. الكارما مش لازم يكون السلوك فيزيكال مادي، لا، ممكن يكون السلوك قولي، ممكن يكون سلوك فكري. اللي هيفهم ال5 مستويات وهينجح فيهم هيحصل على الغاية العظمى من العلاقات، انك تكون في قمة التكريم والمشاعر العالية، النعيم وجنة الدنيا زي ما بحب اسميها. طيب شوفوا بقى حاجة مهمة جدا. دايما الناس اللي عندها حالة من الألم النفسي أو الاكتئاب أو الضيق أو السرحان الكتير أو رفض الواقع أو الشعور الاغتراب أو الكلام ده كله، هو عنده مشكلة في التعاملات، مش عارف يتعامل صح. فنصيحة مني، مش عشان أنا اللي عامل الكورس ده والله،
والله كمان مرة ما هتلاقوا زيه في العالم. ده خلاصة خبرة فترة طويلة جدا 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 بدقة لا تتخيلوها، وفيها عملي عشان تعرف الرسائل من مختلف أنواع التعاملات اللي بتجيلك، فتفهم لو حد بيستغلك دي رسالته إيه، لو حد بيضربك دي رسالته إيه، فتفهم الرسالة وتنجح فيها، وبالتالي تبقى بتنجح بجد قبل ما تاخد أكشن في الخارج. لأن معظم الناس للأسف بينسى إن أنا لازم، أنا جاي امتحان. عارفين بالظبط، هقول لكم مثال بسيط واطلع منه بالقاعده. عارفين واحد في امتحان فقاعد متضايق ولازم يحل، فبقى متضايق من الورقه فراح مقطع الورقه عشان يرتاح. طب ده كده هتسقط. فانت بالظبط لما تكون في تعامل والتعامل سيء وتقوم واخد قرار بانك تبعد، ما انت كده بتسقط، هتجيلك مشاكل تانية من بره برضو وهتقعد في نفس الدايره. انجح طالما السؤال ده جالك، افهمه وحله وانجح. فمن اهم رسائل الحياه هي رسائل التعاملات اللي بتيجي وازاي افهمها. لما افهم قصة العلاقات وايه الاختبارات الرئيسية او المراحل اللي مهم انجح فيها. عشان كده انا عامل في الكورس خريطة كده، انتوا من اول الكورس هتشوفوها تعرف انت فين في العلاقات، فتبقى شايف الخريطة والتطور اللي بيحصل، فانت هتلحق من بدري. في ناس بيشوفوا الكورس يقول لك اوبا انا وصلت للاخر. طب ما انت لو تعرف المعلومات دي كلها كنت هتبدأ تلحق من بدري، والخريطة عمالة تبان قدامك قبل ما توصل لحيطة سد او مشاكل في العلاقة. فأنا أهم حاجة لازم أعرفها إن أنا أفرق بين الفعل والفاعل ولا أضع أحكام. لأن في كذا حد سائل كمان أسئلة بيقول لي أنا إزاي أوقف الأحكام على الناس. ركزوا معايا، هديكوا قاعدة مريحة قوي قوي قوي. أولا، كل البشر مكرمين رغم أنف أي مخلوق، هم مكرمين من الإله. فالله هو اللي خلقنا وهو اللي كرمنا، فكلنا مكرمين. حلو كده؟ أيا كان سلوكياتنا. حد ممكن يجي يقول لي حتى لو بيعمل سلبي كتير، بقوم قايل له خلي بالك انت بتدخل الحمام وبتعمل حاجات سلبيه كتير جوه، والحاجات دي ممكن نسميها قذره، ريحتها وحشه. هل عشان انت بتعمل الحاجه القذره اللي ريحتها وحشه سميك قذر يعني؟ هتعمله كل يوم، ايه المشكله؟ انت انسان مكرم بيعمل حاجات اخراج، ايه المشكله يعني؟ فزي ما في اخراج من الجسد في اخراج في التعاملات. في انسان بقى بيعمل تعامل سيء ويعمل تعامل ايجابي بحسب الفكر اللي عنده. فانا ممكن اقول التعامل سيء بس الانسان محترم وراقي مكرم غصب عني. يدخل الشيطان بقى عشان يضرب التكريم، يخليك تحط احكام عشان تحط ده لغه عربيه بقى، مش تحط بالمصري دي تضع، لا تحط من قدر هذا الشخص، تنزله توقعه، وبالتالي يخليك تحط احكام عشان توقعه. فلما انت توقع حكم جواك انت تبدأ تتألم لانك دخلت في سيئة بينك وبين الاله، وحاجة مهمة الاله وضعها وهي التكريم، انت خالفته ووضعت نفسك مكان الاله. فتبدأ تجيلك مشاكل ورفض شديد، فتتخنق وترفض اللي حواليك وترفض سلوكياتهم، وبالتالي تلاقي فجأة كل اللي حواليك سلوكياتهم انت حاطط احكام عليهم، فتبدأ تقول بقى ايه؟ ما عادش في حد في الزمان ده كويس، الواحد ما عادش هيلاقي حد حنين، ما عادش في حد هيبقى رائع. ولا يقول ايه؟ الطيبين في الزمان ده ما لهمش نصيب، الطيبين في الزمان ده ما بيعرفوش يعيشوا. وهنا بتبدأ تخش في حالة من ان العقل يبدأ ينسج حاجات عشان يخليك في السرحان وتغيب عن الواقع، وممكن يتطور بعد كده الامر الى امراض سلبية نفسية كبيرة. فانتبه بالله عليك. اتقبل، انسف الاحكام. القاعدة بقى اللي قلت لكم هحطها عشان تريحني، ان انا اي حاجة بتجيلي عن طريق اي شخص هقف واكتب القاعدة دي: الله هو اللي جايبها لي عن طريق فلان، مش فلان اللي بيعمل لي. فانت هتقدر توقف الاحكام لما تقول ثانية واحدة: ربنا سبحانه وتعالى جايب لي الضرب والايذاء عن طريق ابويا. طب انا بعمل ايه بقى استحقيت بالضرب؟ الضرب غلط على فكرة، مش ببرر، انا بس عايز اعرفك انت استحقيته ليه. ما اللي ركزوا معايا كده، اللي بيضرب، اللي بيشتم، اللي بيستغل، اللي بيهين، ده بيعمل حاجات ضلال ولا حاجات على صواب؟ حاجات ضلال. طب إله الكون بيقول لي بقى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل. طب ضرك ليه؟ عشان كده القاعدة، ودي أنا قلتها في كورس الاختلاق اللي جه إعلانه أول إعلان، المجال الطاقي، انك لما تمسك التراك، انا فهمت بقى، قعدت احلل فتره طويله اللي بيحصل في الكون. اكتشفت ان الكون كله عباره عن تراكات، مدارات، زي المدارات اللي فيها القمر بيدور والشمس بيدور. لا يمكن مدار يخش في مدار تاني او كوكب يخش في كوكب تاني. فالكون مدارات، في مدارات ايجابيه ومدارات سلبيه. انت بقى بتكون عملت حاجات وقعت في المدارات السلبيه، فاللي بيأذيك عرف يأذيك. عشان كده بقول القاعده: اذا استطاع اي حد يضل الطريق ان يضرك فانت عامل حاجه.
لازم تبحث عنها الأول عشان تبدأ تحمي نفسك من هذا الضرر قبل ما تاخد أكشن في الخارج. ده لازم أكشن في الداخل الأول. فهبدأ أفهم، وبالتالي هبدأ أفهم إيه القاعدة. يبقى جوزي مثلا بيعمل علاقات كتير بره، فأنا مأذية، زمايلي بيستغلوني، بيتريقوا علي، بيتنمروا عليا، بيعملوا كذا. أول حاجة هقف كده وأقول ده جاي لي من الإله، ده قدر أهو، ما اللي وضع القدر الله عن طريق أشخاص. فأنا لازم أسأل نفسي الأول أنا بعمل إيه استحقية الموقف ده؟ وخلي بالك بقى، وبعمل إيه بعدني عن التقوى؟ فبالتالي لو أنا بقالي سنين باخد هذا النوع من التعاملات، بعدت عن التقوى إزاي؟ فربنا مش مطلع لي مخرج ولا بيرزقني تعاملات إيجابية. ما هو من يتقي الله يجعل له مخرجا من اللي أنا فيه. لغاية دلوقتي مفيش مخرج، يبقى في حاجة. عندي مرض مستمر، مفيش مخرج، يبقى لسه التقوى ما اتظبطتش. اوعى تسمي نفسك متقي. انا بحب لما قعدت بقى اتعامل مع كتاب ربنا واشوفه معادلات، لما ادركت المصايب اللي موجوده والناس كنا بناخدها من غير ما نفكر. فطالما مفيش مخرج يبقى مفيش تقوى. طالما مفيش رزق بالحاجه الخير يبقى لسه مفيش تقوى. ابحث عنها. والتقوى بصوا بقى كده، عشان التقوى مش معناها بصلي كتير وبصوم كتير ولا الكلام اللي الناس فاكراه. التقوى ربنا قالها في القرآن، لو ركزتوا هتلاقوا التقوى اللب الرئيسي بتاعها تعاملات. عشان كده بقول لكم كورس التعاملات ده من اهم الكورسات، او انك تفهمه اكتر. يلا، وسارعوا الى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقين. اتفرج على التعاملات يا باشا. واحد، الذين ينفقون في السراء والضراء. والانفاق تعاملات، بنفق للناس، بنفق. والانفاق اي حاجه، انفق ابتسامه، انفق مساعده، انفق كلمه حسنه، انفق مال، انفق هديه، اللي انت عايزه. انفق علم، انفق اللي انت عايزه. فاول حاجه انفاق، ده علامات التقوى. انت متخيل؟ دي التقوى اللي طلع لك مخرج. رقم 2، ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ. يعني مش بطلع انفعالي على الناس بقى وبتنرفز وبغضب وقال يعني اصل انا عصبي، اصل انا متنرفز. برضو تعاملات، ان انت مش كل ما تتنرفز تهب في اللي حواليك. تتعامل مع مراتك وحش عشان انت متنرفز، مع عيالك وحش عشان انت متنرفز. لا، لسه ما وقعتش او ما دخلتش في التقوى يا حلو لو ده مش متظبط. ده تاني بند من سلوكيات التقوى اللي ربنا قايله، مش اللي جايه من مكان تاني. يبقى رقم 2 كظم الغيظ. وكظم الغيظ مش كتم الانفعال، لا، ان انا الحاجه اللي بتجيب الغيظ وتولعني بفككها في العقل بسرعه. اتدربت ان افككها قبل ما تعمل الانفعال او يحصل حاله من الثوره في الطاقه السلبيه جوه تخليني عايز انفس عنها بالزعيق بقى، او ان احمر وجسمي يعمل كده وابقى عايز اكسر اللي قدامي. لا، انا بكظمها من الاول، وبالتالي ببقى هادي، ما بوصلش لهذه المرحله وهذه الدرجه. ده رقم 2. رقم 3، والعافين عن الناس. ان انا بسامح. طبعا ده دلوقتي يقول لك ايه، انا هسامحه ابقى ضعيف؟ لا، انا لا يمكن انسى الاذيه ابدا. ها، فاكرين؟ او بعض الناس بيعملوا كده. فتعاملات برضو، عافين عن الناس، بسامح، عفو، في حالة تسامح وحالة طاقة إيجابية رائعة. آدي بنود التقوى الرئيسية اللي الإله كتبها، اللي هي إيه؟ ده الإسراع. اللي عاوز يسرع بسرعة ويدخل جنة الأرض حرفيا لازم يكون واعي للتعاملات. ده أهم حاجة، ده أكبر اختبار في حياتنا اللي معظم الناس واقعين فيه. حلو كده؟ وبالتالي البند رقم 4، والذين إذا فعلوا فاحشة. برضو فاحشة مع حد، تعاملات برضو. أنت متخيل؟ أو ظلموا أنفسهم. فده الركن الأخير الخامس من التقوى في الآيات دي، اللي هو أنا بقى ظلمت نفسي، جيت على نفسي، عمال أنب نفسي، عمال أولع في نفسي واجلد فيها. ده ظلم النفس. باجي على نفسي عشان الناس، ده ظلم النفس. يبقى ده برضو مش تقوى، ده بيضرب التقوى عندك. يبقى 4 بنود للتقوى مع الآخرين، والبند الخامس مع نفسك ما حدش واخد باله منه. فعشان كده مش بيحصل التقوى ومش بيحصل التطور. فانتبه لهذه النقاط عشان تبقى حياتك جنة. ما شاء الله بقينا 14,000. والله انتوا عالم عسل، انتم عالم عسل عسل عسل. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. في حد بيقول لي ايه رايك في الايه اللي بتتكلم عن تعدد الزوجات؟ هخصص لها حاجه بالتفصيل، لان الموضوع ده للاسف اسيء استخدامه بقوه رهيبه، وان شاء الله هتكلم عنه بصوره رائعه وتعرفوا قد ايه هي من اجمل النعم اللي ربنا انعمها على البشريه، وليها شروط خاصه لما نتكلم فيها بالتفصيل ان شاء الله. هي بتستخدم للاسف سلبي جدا ولا تمت للحياه بصله. طيب، زمردة 147 بتقول أمي توفيت
كيف أتقبل هذا الحزن وأعيش الحياة بطريقة إيجابية؟ حبيبتي أولا ربنا يا رب يتغمدها برحمته ويصبركم دايما يا رب. أنا عامل فيديو عن بسم الله الرحمن الرحيم عن كيفية التعامل مع فقدان الأحبة، هتلاقوها على اليوتيوب كذا حلقة أنا كده عاملها، اسمعيها بروقانها هتفيدك إن شاء الله. وأوعدكم في مفاجأة الفترة القادمة بإذن الله سأعلن عنها، هتحل لكم كل الأسئلة دي، هتبقى مريحة وسلسة وسهلة بإذن الرحمن، عشان الحاجات دي تقدروا تعرفوها بحاجات عملية قوية. بس أهم قاعدة لازم تكوني عارفة، بس بالفكرة كده أنا شارحها في الفايلات دي بقوة. انا عملتها في كذا حلقه، في حلقات في التلفزيون كانت حلقات انا عملتها كانت تقريبا من الفيديو، مش متذكر قوي اذا كانت الفيديو ولا لا. المهم اعملي سيرش بس على كيف تتعامل مع فقدان الاحبه او موت المقربين، يا رب اعملوا سيرش على الاثنين دول، هتلاقي كذا حلقه اسمعيها بروقان هتساعدك ان شاء الله. الفكره الرئيسيه ان انا لما بكون متالم ببقى معلق اماني ومعلق الحنيه والراحه على امي. احنا بالطبيعه بنعمل كده، ان احنا الام هي الحنونه الراقيه، فانا عارف ان الموضوع بيبقى مؤلم وصعب، بس انا مهم اخد خطوات بقى ان انا ابدا افهم ان انا اعلق اماني بعد كده على خالقي واحسها قوي عمليا. وخلاص انا عارفه النهارده ماما خلصت امتحانها، وبحب اقول قاعده مهمه قوي ان ماما هي في الحقيقه لو جينا نشوف نفسنا قدام ربنا سبحانه وتعالى، فهي ماما في الحقيقه هي زميلتي في الامتحان. الامتحان هو ماما، بس هي زميلتي في الامتحان، هي انا وهي قدام ربنا عباد من عباده. وبالتالي هي خلصت امتحان وخرجت وانا لسه في الامتحان، ما ينفعش بقى اسيب ورقتي واقعد اعيط على اللي خرج. لا انا واعي ان انا كل ما نجحت كمان هي تبقى سعيده، لو هي شايفاني وحاسه بيها تبقى كمان سعيده بيا، لو انا اتألمت تبقى هي مش مبسوطه، ولما اعمل حاجات خير ليها هتبقى بالنسبه لها حاجه رائعه. فانا هركز كمان ان انا انجح بالامتحان واعمل لها حاجات حلوه، فانا كده بعمل حاجه خير لامي واكون انا كمان خير ذرية صالحة هي كمان، أدعو لها ولد صالح يدعو له، وأعمل أعمال خير ليها. فأنا مركزة بقى في الإيجابي، والألم معلش قد يكون شديد، مهم تتقبليه. يعني ابكي فرغي كله، اوعى حد يكذب عليك ويقول لك ما تبكيش واصبري بمعنى الكتم والكلام ده، لا بالعكس ابكي وفرغي. بس أهم حاجة لما تيجي تبكي أحسني البكاء، انوي انك هتبكي من اجل التفريغ. يلا انا هبكي لمده نص ساعه كامله، هفرغ وابكي بوعي انا عايز ابكي. لان انا عامل على فكره انا عامل سيلفيديو من حلقات سيلفيديو انواع البكاء، اسمعيها بروقان، لان معظم الناس بيبكوا بعد ما بقوا مش قادرين يمسكوا فبيبكوا غصب عنهم، فده بكاء مؤذي. لا انا عايز البكاء بوعي وباراده بنيه التنفيذ. فانا عامل حلقه كامله من حلقات سيلفيديو على اليوتيوب هتلاقوها، اسمعوها بروقان عشان نفرغ هذه الطاقات بصورة رائعة وتبقوا بإذن الرحمن مرتاحين، وربنا يرحمها برحمته الواسعة. 14400 ما شاء الله عليكم. طيب بسم الله. هل تكرار سورة البقرة بشكل يومي مفيد وحقيقة؟ طيب حقيقة قيام الليل أنا متكلم فيها في أواخر حلقات برنامج روائع يوم القيامة. طيب سورة البقرة بصوا بقى، معلش هخبط تخبيطه سريعه كده وتقبلوها بصدر رحب جميل بابتسامه رائعه. ايوه كده ابتسموا كده، ابتسامه كده، ايوه، نفس عميق، طلعوا بهدوء. ركزوا معايا في المثال ده. انا دلوقتي في دوله ما وفي بلطجي عاوز يأذيني، حلو كده. فالبلطجي ده انا عرفت انه عايز يأذيني وعرفت انه بيمكر عشان يضرني، فحد قال لي تعالى انا اعرف رئيس الامن او قائد الشرطه او وزير الداخليه ايا كان مسماه في الدوله بقى، اللي هو اكبر راس في الجهاز الامني، حلو، اعلى درجه في الجهاز الامني، حلو كده. فخدني ليه وعرفني بيه، فالراجل كان رائع جدا وقال لي مين يأذيك ازاي واحنا موجودين، لا، وقام مديني الكارت بتاعه. الكارت بتاعه ده قال لي بس اي حد يبقى عايز يعمل لك حاجه بس كلمني وشوف انا هعمل فيه ايه. فانا واخد الكارت بتاعه، نفترض مثلا اسمه احمد ابن ابراهيم ابن يوسف مثلا، خلاص، الامين من الامان بقى، احمد ابن ابراهيم ابن يوسف الامين ده اسمه، حلو كده. فانا خدت الكارت بتاعه وحطيته في جيبي وخارج بقى خلاص حاسس بالامان. لما حد يقول لي انتبه ده هو بيخطط وعايز يأذيك، اولا لما هتذكر، ده الذكر الحقيقي بقى، لما هتذكر ان قائد الشرطة او وزير الداخلية مديني الكارت بتاعه وقال لي لو عايز حاجه كلمني فانا هيحميني، اول ما اتذكر ههدى. الا بذكر
لو خدنا بقى الآية اللي بتقول ألا بذكر الله تطمئن القلوب، لو خدناها على المثال البشري ده يبقى ألا بذكر وزير الداخلية تطمئن القلوب. ده الذكر، تذكره. مش هقعد اقول بقى محمد الامين محمد الامين محمد الامين محمد الامين 50 مره، لا، مش بالبغبغه، باللسان، الله يخليكم. ده رقم واحد. رقم اتنين بقى، هو قال لي الكارت لو عايزه هكلمه، فانا بقيت خايف، فجبت الكارت بقى وقاعد اقول بقى وزاره الداخليه، الشؤون ما اعرفش مين، السواده اللواء الامين محمد الامين محمد يوسف الامين، رقم تليفون 5423455555، وعمال اعيده 5 مرات. اهو ده اللي بيحصل بالظبط. شوف بتضحك اهو، اضحك. اهو ده اللي بيعيده بالظبط. ربنا سبحانه وتعالى وضع لنا صور عشان ناخدها ونطبقها ونعمل اللي فيها تبقى حياتنا جنة. أم بالبغبغة يلا قول هذا الله 5 مرات 6 مرات، ايه ده؟ في ايه؟ بغبغة؟ وانت كأنك بتعبد الصورة، كأن الكارت هو اللي هيحميني، محمد الأمين مع سيادة اللواء، أما ايه في ايه؟ كأنك لما تقعد تقرا اللي في الكارت 5 مرات هو ده اللي هيحميك. فانت كده بدل ما بتعبد الإله في المثال بقى، بدل ما هو قائد الشرطة انا هوصل له عشان هو اللي يحميني، بقيت مركز ان الكارت هو اللي بيحميني، ماسك الكارت وعمال اقراه عمال اقراه. ايه يا عم في ايه؟ فاللي بيقعدوا يرددوا صور بقوة بقوة بقوة، هو بيعبد الصورة مش بيعبد رب الصورة. فهمتوا قصدي؟ وبالتالي مهم كده نكون مدرك الموضوع ده. وارجعوا بقى لفايل سيكولوجية الذكر متكلم فيه بالتفصيل، لان الناس كتير للأسف خدوا المواضيع الدينية بغبغية علشان يبعدوا عن المعنى الحقيقي. بقينا 15,000 ما شاء الله عليكم، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طيب في حد بيقول لي هنا بسم الله الرحمن الرحيم. بيأكد بقى سناء بتقول لا تحرك به لسانك لتعجل به. آية غاية في الروعة. مش لساني عمال أعجل وعمال أخلص بسرعة، لا. يعني الصحابة الكبار سورة البقرة أخذوا فيها 2 شهر كاملين، وتقول لي كل يوم حولوها بغبغانات، الله يسامحهم. طيب انتوا كلكم بقى ضحك كده، فين الأسئلة؟ ضحك ضحك ضحك. طيب بسم الله الرحمن الرحيم. ايه مش سامع، مش فاهم. طيب حاضر. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليها تقريبا في حاجة هنا عايزين تن. طيب بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. طيب في حد في من الأسئلة حد بعد بيقول ازاي نقلع عن عادة مترسخة من سنين وكيف أتغلب على الاشتياق. طيب بصوا بقى، العادة، ركزوا معايا بقى، انسى. شوف السؤال بيقول ايه؟ عادة مترسخة من سنين. فخدوا القاعدة دي، ودي من أهم القواعد اللي قلتها في كورس قوة الكلمة والتفكير. بس بقول التفكير مهم جدا. الهدم أسهل 1000 مرة من البناء. هات لي مبني بقاله سنة 2 5 20 70 سنة، قنبلة في نص دقيقة أفجره لك الأرض. فمن أهم قوانين الله في الكون أن الهدم أسهل 1000 المرات من البناء. حلو كده؟ بس خلي بالك بقى، هدم إيه بالظبط؟ هدم الشكليات، هدم الإيجو، هدم الشهوات. خلاص، اللي هي الأفكار الخاطئة، الأفكار السيئة، العادات السيئة، تهدم 1000 مرة أسرع بكتير. لكن هدم القيم ما حدش يقدر يعمله لو حاول، وبياخد له وقت طويل لأنها قيم راسخة متأصلة. وفي آية بتشرح ده بالتفصيل بتقول إيه؟ مثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. والكلمة الطيبة الخبيثة بقى، ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. وده اللي بنعتمد عنه في الشغل، بنعتمد عليه في الشغل بتاعنا بقى، إن العادات السيئة، الأفكار السيئة، القناعات اللي بقالها سنين طويلة طز. بحب أنا كلمة طز دي قوي، طز، تستطيع اقتلاعها بقوة بقاعدة أن الهدم أسهل من البناء. طب نعمل إيه في العادات عشان تهدم عادة؟ لا تشغل نفسك بها، وإنما أضف العادة العكسية. بمعنى لو واحد النهاردة بينام متأخر، دي عادة معظمنا كنا بنعملها، حلو كده؟ وأنا شفت ناس بقالهم سنوات طويلة بيسهروا بالليل. عشان أبدأ أتعود وأعتاد على الصحيان بدري هعمل إيه؟ مش هينفع بقى أوقف سهر أو أجي بالليل أنام بدري، مش هتعرف. هتنام بدري إزاي ما أنت صاحي؟ هتفضل في السرير تتقلب.
وتغني ظلموه وتحس بقى ان الموضوع رخم ويا ربي. لا، انت كده عايز تخلص من السهر. طب هعمل ايه؟ اصحى بدري. يعني ايه الكلام ده؟ نمت الساعه 2 هصحى الساعه 6. ناقص نوم مش مشكله، هصحى. اصحى. يبقى انا دخلت عاده جديده، فصحيت غصب عني، فانا اقدر اصحى معايا ولكني مش هقدر اوقف السهر. انا هقدر اصحى خلاص سهرت، وبعدين اصحى يا سيدي، اقعد ساعة 2 اعمل كل ما تتمتع بيه. ابدأ شوف حاجات عايز تتفرج عليها على الانترنت، حاجات محببة، حاجات بتحبها عشان تتعود. ما تصحاش بقى وتقوم حاطط جدول 50 حاجة صح، هتنفر. خدها خطوة خطوة. صحيت النهاردة اقعد ساعة 2 3 4 وقوم واخد قيلولة ساعة مثلا. بس تاني يوم هتلاقي نفسك بالليل جاي هتموت وتنام بدري. قوم صحي بكرة تاني في نفس الميعاد، وبعده وبعده وبعده. حافظت على الاستيقاظ بدري، دخلت العادة الإيجابية، هتشيل العادة السلبية. طب واحد النهاردة بيحط أحكام على الناس، يلا دي عادة سيئة، هعمل ايه؟ ابدأ اتعود. شوف اكتر الناس اللي انت حاطط عليهم احكام سلبية، وابدأ كل ما تفكر فيهم اديلهم، ادعي لهم. شوفهم مكرمين من الله سبحانه وتعالى، ناس رائعين ربنا خلقهم مكرمين، بشر عنده الاتنين. ادعي له ربنا يهديه، ربنا يبارك فيه، تسامح. ابدأ ادعي، تمنى له الخير، ادعي له ربنا يفتحها عليه. فانت اوتوماتيك تبدأ تدخل عادة الخير للناس، عادة وقولوا للناس حسنا. يوم بعد يوم بعد يوم هتوقف كل عادة سلبية، وجسمك هينتبه ان في حاجة غلط اول ما تحط حكم سلبي على حد. فالعادات اول قاعدة فيها ان انا ابقى عارف ان هدمها سهل جدا، بس اول ما ادخل بناء العادة الايجابية هيبدأ يهدم السلبي بصورة رائعة. رقم 2، احط تدريجي، ما ادخلش مرة واحدة، تدريجي في العادات الايجابية عشان ابدأ باذن الله اجني ثمارها بصورة رائعة. طيب في حد تاني بيسأل الجلسات اللي في المؤسسة. طب بصوا اقول حاجة مهمة جدا، انا معلش ركزوا معايا في اللي هقوله. مش لازم تبقى جاي تعمل الجلسة مع أحمد عمارة. أنا عندي جدول مسحوم للأسف، وعندي فريق من أروع ما يكون. المؤسسة الآن يعني بصوا أنا أزعم إن أنا أكتر مؤسسة في العالم العربي بتعمل فرمتة للي داخلين. من أول ما بيدخلوا يتفلتروا، بيدخلوا ساعات بال300 و400 شخص، يتفلتروا لغاية ما يتبقى 3. تدريبات عملية، بيتحطوا في مواقف على مدى شهور طويلة لغاية ما يطلعوا، بيتعمل لهم اختبارات ويرجعوا تاني وبيشربوا الكورسات ونطبقهم ويعملوا اختبارات ويدخلوا تاني، وبعد كده حاجات عملي ونطبق معاهم ونجرب ونشوف لغاية ما نختار منهم الناس اللي هتبدأ تعمل الجلسات. فبقى عندهم خبرة الآن، موجودين دلوقتي مروا بالمرحلة دي وبقى عندهم سنوات خبرة طويلة معانا في المؤسسة. فالفريق في المؤسسة بياخد جلسات الكواليتي بتاعها يوازي كواليتي احمد عمارة من فضل الله. رائع، هتاخد نفس الكواليتي بصورة رائعة. ما تبقاش عايز احمد عمارة، عايز احمد عمارة خلاص الجدول محطوط وممكن تستنى شوية بس هتاخد الجلسة اللي انت عايزها. اذا عاوز تتحسن تستفيد، في ما شاء الله الفريق موجود، والاعلانات هتلاقيها موجودة. يمكن اكاديمية عمارة، يا ربي المؤسسة عمارة ومركز النعيم، مؤسسة عمارة في القاهرة ليها صفحة على اليوتيوب، ممكن احط لكم الارقام بتاعتهم موجودة. ومركز النعيم في الامارات للي عايز يحجز جلسات موجودة ان شاء الله. والاكاديمية كمان فيها الكورسات. برضو حاجة مهمة كمان ان الكورسات فيها البرنامج متكامل عملي. انا الجلسة ممكن تبقى مدتها ساعة، وبالتالي يفضل انك كمان تبقى حاضر الدورة، علشان لو جاي جلسة نسقط بقى المعلومات على حالتك انت، على موقفك انت. على فكرة كمان في ناس بياخدوا دورات بيطبقوا حاجات بيقفوا في حاجات. فشباب مؤسسة عنده يعني مدربين شاربين كل الكورسات بالعملي بتاعها عشان يبدأوا ياخدوك خطوة خطوة ازاي بقى تسقط المعلومة دي لو عندك مشكلة فيها على حياتك وعلى تفاصيلك الدقيقة فتتطور بيها. وحاجة مهمة عاملينها ان كل دورة من دورات الأكاديمية ليها جروب على الفيسبوك. اللي مشترك في الدورة هيدخل على المادة العلمية هتلاقيها، وهتلاقي لينك جنبها جوه الأكاديمية بياخدك على الجروب بتاع الدورة دي. فهتلاقي الدورة ليها جروب موجود على الفيسبوك. الجروب ده فيه المشتركين في الدورة بيقولوا خبراتهم، بيقولوا نجاحاتهم، بيشجعوا بعض، كل شوية بينزلوا قصص، وفي أسئلة ناس بيسألوها وفريق الأكاديمية بيرد عليهم باستمرار. الشباب بتاعنا في المؤسسة على هذه الدورات وبيحطوا بوستس بطريقة مهمة، فأنت على طول تبقى شارب الدورة وبتشوف اللي بيطبقوا وبتشوف أسئلتهم وخبراتهم وبتاخد أسئلة. أنا عمال أفكر قدر الإمكان بالإحسان عشان أوصل الناس لأكبر استفادة ممكنة بإذن الله. طيب في حد بيقول ايه الفرق ما بين الاستسلام
والتقبل. ممتاز، ده سؤال رائع جدا جدا جدا، وانا احييك عليه اللي سألت السؤال ده. ركز معايا كده. الاستسلام، يلا حطوا نقاط. الاستسلام بيأتي بعد رفض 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 شديد، فأنا متألم متألم متألم، مش عارف أعمل إيه، متألم، فتبلدت وقعدت فبقيت مستسلم. حلو كده؟ وده شيء سلبي بيأتي بعد رفض شديد وألم شديد، فالجسم مش عايزك تتألم فخلاك متبلد وما بتاخدش أكشن، فأنا مستسلم. التقبل معناها أنا أنوي التطور وعارف ان في معلومات تطورني، الموقف ده حصل، متقبل وجوده كجزاء لأعمالي، ده الحق، فأنا واعي وهذا جزاء ما عملته، فأنا متقبله راضي بحكم الإله. وممكن أبقى عارف أنا عملت إيه أو ما عرفت، مش عارف، بس أنا واعي إنه حق، واعي إن هو جزاء من الله سبحانه وتعالى، لأن ربنا لا يمكن يجيب لي سلبي لما أكون أنا عملت حاجة، ودي القاعدة الأصلية الرئيسية. حلو كده؟ وبالتالي تقبلت عشان أبدأ أعرف بقى أنا عامل إيه أوقفه، ورقم 2 هعمل إيه عشان أتطور واستفيد إيه. فأنا متقبل وجوده، أهلا بيك، جاي بيكلمني، أخد رسالته، متقبلها، وبالتالي هبدأ أتطور عشان أتزكى وبقى أعلى وأعلى. حلو؟ فأنا هنا مش مستسلم، لا، أنا في حالة تسليم للتقبل. تسليم يعني إيه؟ أنا يا رب العالمين في حالة تسليم لكل القضاء وكل الجزاءات، لأني واعي إن أنا جاي هنا أتطور، واعي إن جاي هنا أتزكى، أفهم. هي جيم. خلي بالكم قاعدة مهمة، عمرك شفت واحد دخل الجيم وقاعد متنرفز من التقل اللي محطوط والحديد اللي محطوط؟ ما هو تقيل وبيجهد وبيوجع. طب ما الحياة كده بالظبط، انت داخل بتاخد التقل وتشد، و2 و3 و4 وتقيل، انت متقبل وعمال تشد لانك عارف ان الحديد ده هيقوي عضلاتك وهيقوي جسمك وهيقوي كل خلاياك وهيجري الدم في عروقك، فانت متقبل هذا الألم اللي بيحصل وهذا الإجهاد، قبول باستمتاع عشان تقوي عضلاتك. الحياة كده بالظبط، هي جيم للعقل، جيم لكل أنواع التفكير، جيم لنفسك ولشهواتك، عشان لما يحصل موقف تتقبله فتاخد الفايدة منه وتعديه وتبدأ ترتقي وترتقي. فهمتوا الفرق بين الاستسلام وحالة التسليم والتقبل؟ عشان كده بصوا المفاجأة، اللي في حالة تسليم لله سبحانه وتعالى، بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لأنك في حالة تقبل لا خوف ولا حزن، فهتنطلق في حياتك بصورة رائعة. طيب، حد بيقول لي هنا بسم الله الرحمن الرحيم، ما رأيك في طاقة الأسماء؟ طيب خليني أوسع السؤال شوية. هي كل اسم له طاقة وكل مكان له طاقة، خلاص كده؟ وكل طريقة عمل، يعني حتى الشكل الهندسي له طاقة. اللي سمع عن الفينج شوي أو طاقة المكان أو الكلام ده، بس بالله عليكم ركزوا معايا الله يخليكم، هي طاقات، بس مين طاقته أعلى؟ أنت ولا المكان؟ أنت ولا شكل الحاجة اللي في المكان؟ أنت ولا حتة اسم؟ هو له طاقة، الاسم الإيجابي له طاقة والاسم السلبي له طاقة، صح، بس النية الصادقة الإيجابية تهزم 2000 اسم سلبي، عشان ما تتحججش أصل طاقة الاسم سلبية، أصل المكان طاقته سلبية، في إيه؟ عشان كده هتلاقوني دايما ما ركزتش قوي لا في طاقة المكان، لأن في ناس بقى عندهم هس بيها، ولا وصل الكومودينو هنا والمكان هنا ويحصل في إيه؟ هو حلو ان انا اكون مظبط الموجود، بس المهم انا الاول. يعني انا قناعتي عن نفسي احمد عمارة هتحط في اي مكان هظبط طاقته، خلاص شكرا، ده الاساس، اتقن ده الاول. روح اي حتة طاقتها سلبية فرمت طاقتها، لان طاقتك توزن 6000 واحد سلبي حتى، مش مكان. وبالتالي انا بقيت طاقتي عالية، عرفت اي ظرف، اي حد سلبي جنبي لا يمكن طاقته تأثر عليا، أي مكان طاقته سيئة لا يمكن تؤثر عليا. ساعتها بقى
ابدأ حنكش وظبط طاقة المكان يا سيدي، لكن المهم انت الاصل وانت الاول. فهمتوا قصدي؟ عشان ما حدش يتحجج بهذه الطاقة، طاقة مكان او طاقة كذا، فانتبهوا بالله عليكم. طيب، في حد بيقول ايه رأيك في اللي بيحصل في العالم، وهل هي نهاية العالم وانهيار انهيار النظام العالمي؟ طيب ركزوا معايا بالله عليكم، خدوها قاعدة كده. الله سبحانه وتعالى في الأرض دايما يبقى في دوائر، ناس بيقع عليهم سلبيات وناس بيقع عليهم إيجابيات، وبعدين بعض الناس يعملوا سيئات فالإيجابيات تروح من عندهم والسلبيات تقوم جايه لهم، وبعدين تقوم رايحة إيجابيات في مكان تاني. لكن في كل وقت هيبقى الدنيا كلها في سلبيات، ده لن يحدث إلا في اليوم الآخر، آخر يوم للأرض، إن كل الكون يكون في سلبيات. فانتبهوا عشان ما حدش بالله عليكم يضحك عليكم في الحتة دي، ان بعض الناس، خلي بالكم، كتاب الله سبحانه وتعالى ربنا قال عنه في القرآن يهدي به يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. ففي ناس بيضلوا بكتاب الله وفي ناس بيهدوا بكتاب الله. فمع موجة التدبر اللي حصلت وانتشرت في العالم العربي دلوقتي، في ناس بقى من جوه لا زالت طاقتهم سيئة، لا زالوا لسه عندهم غشاوة، فبيبصوا ويفهموا الآيات غلط فبتضلهم وبتدمر حياتهم. ركزوا معايا كمان. طيب يا رب يعني ايه يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين؟ الفاسق هو مين؟ الذي فسق عن أمر الله. طيب تعرف منين؟ من سلوكياته، بيغتاب الناس، بيتريق على الناس، بيسخر من الناس، بيتكلم عن الناس كلام سلبي، عمال يحقر من ده، شايف ان انا الصح، انا العلامة العليم، انا اللي فاهم، وعمال لا. انتبه، وممكن يكون بيفهمك ان انت مش فاهم حاجة وانت اللي غلطان، وتعالى انا اللي هقولك اوعى تفكر. بالعكس، لازم تكون فاهم ان كل انسان بيؤخذ منه ويرد. شغل مخك في كلام اي مخلوق ولا تؤله اي انسان، واعرف ان ربنا سبحانه وتعالى في الكتاب قال ايه؟ وإذ تأذن ربكم، وده من الإذن، والإذن لله خارق لكل القوانين. لما تلاقي كلمة إذن اعرف ان اللي بعدها خارق للقوانين العادية. يعني ربنا أذن لسيدنا عيسى يحيي الموتى، فده خرق للقوانين، فده بإذن. يبرئ الأكمه والأبرص ويحيي الموتى بإذنه. فلما تلاقي كلمة إذن في القرآن اعرف ان اللي جاي حاجة مما يسمى المعجزات في الموروث، وبالتالي هي اسمها الآيات أو البراهين، وانا بنتكلم عنها بالتفصيل في كورس الاختراق. فأنا مهم ان أعرف ان في حاجة قوية. فإيه الإذن بقى؟ وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم. شكرا. فهمت بقى؟ تصدق ان ربنا هيخليه بقى خلاص والدنيا هتنهار والعالم هيروح والنت هتختفي وهنرجع للعصر الحجري؟ ايه الكلام الفاضي ده؟ بطلوا بقى الكلام الفاضي ده. وتلاقيهم بيقولوا كمان شهر واتنين، طب ما عدى 5 7 شهور، في ايه؟ ففي ناس كده بيحبوا الرعب والفزع والكلام اللي بيرعب، وما اكثر المرعوبين. في ناس كده تحس عايزه الرعب عشان تسمع، وقاعدين يخزنوا، وهو لا طبق حياته ولا عارف رسالته في الارض ولا عارف هو عايش ليه، وعمال يخزن لي اكل وشرب وميه. انا سمعت كلام كتير، ناس عمالين يبعتوا لي كلام، فانتبهوا الله يخليكم. فده كلام فاضي. في دولة ممكن تقع فعلا، في دولة ممكن تنهار، ودولة تانية بتقوم. حتى النهاردة لو انتوا بصيتوا هتعرفوا في دولة عظمى عمالة دلوقتي تقع وتتخلخل، وفي دولة عظمى تانية عمالة تطلع. ده التوازن في الكون. فدي هتقع ودي هتطلع، شكرا. لكن الارض تتدمر في ايه؟ وبالتالي خلي بالكم من الحته دي، عشان في ناس بيرعبوا، وفي ناس بقى يقول لك ايه، لا ده ضخموا حتى الدول. يعني دوله محتله يقول لك لما تنهار كل العالم هينهار. لا طبعا، ما هتدك زي التفه، ده زي النمله يعني. ده الشعب المصري بس كده، لو يعني احنا في مصر بنقولها كده بالبلدي، يعني لو تفينا عليهم هنغرقهم. ممكن ينهاروا في يوم من الايام الاحتلال الى زوال، لكن حد يقنعك ان لو هذا المحتل زال العالم كله هيدك والدنيا كلها هتخرب؟ لا طبعا، ده تضخيم في العقل اللاواعي، وراه قناعات غلط جدا. فانتبهوا بالله عليكم، هم عباره عن تفه لا تسوى، ليس لهم قيمه في عرف الارض ولا في زمن الارض، وبالتالي سهل جدا حتى لو تم انهيارهم مش هيبقى بهذه الصوره المبالغ فيها بصوره قويه. المخرج بيقول لي اهوت في لو عايز تورينا شباب المؤسسه. يا سلام عليك يا مخرج، يا سلام عليك. ايوه كده، احب انا التكنولوجي. دول شباب المؤسسه الرائعين اللي بيقوموا بالجلسات. اعرفوا شكلهم بقى علشان يعني هيبقوا بيتعاملوا معاكم. دول بقى بامانه
بما يرضي الله، أنا مستعد أقابل ربنا سبحانه وتعالى بهذا الشباب الرائع الجميل. خلاصة يعني انتقاء سنوات طويلة مع خبرة. الفترة اللي فاتت كنت مركز معاهم أنا والشباب ونانسي وشباب المؤسسة عشان ندربهم على أعلى تدريب، فهم اعرفوهم علشان اللي عاوز يعمل جلسات في المؤسسة هيفيدوا جدا إن شاء الله. طيب احنا كده الوقت عدينا الساعة، بقينا ساعة وعشر دقايق. حاضر. في حد بيقول لي في حد بيقول أليس هم من خلق الله المكرمين رغم فعلهم الفاحش؟ طبعا هو ممكن يعمل فعل فاحش. خلي بالك، ركز معايا كده عشان الحته دي تبقى واضحه شويه. تخيل طالب زميلك في الامتحان وهو بيحل غلط. الدكتور حط اسئله وهو قاعد يحل غلط. انت هو اعتبر ده الفعل الغلط، ماشي؟ فهو بيحل غلط. ركز معايا، انا هقول له ايه؟ محمد ولا محمد انت غلطان يا ابني، الصح كذا. انا كده عيني مكرماه رغم ان فعله خطأ، لكن انت غلطان، بتحل غلط، ده انت هتخش جهنم. طب انت مالك متكبر ليه يا عم؟ في ايه متعنطز ليه؟ ما بتكريم عرفه خطأه، هو مخطئ، ايه المشكلة؟ الدين بقى الشيطان خلى الموضوع، انا عايز احس على فكرة الشيطان خرج من الجنة كده انا خير منه، فلازم يخليك تحط احكام عليه رغم فعله الخاطئ عشان تحس ان خير منه. طب ليه؟ ما تقول له حبيبي انت زميلي في البشرية وفي الإنسانية قدام ربنا، وزميلي في اختبار قدام ربنا، حضرتك انت كده غلطان، ده عند ربنا دي مصيبة، عند ربنا دي فاحشة كبيرة حبيبي، الله يخليك، أنا خايف عليك، عايزك تخش الجنة، دي فاحشة من أكبر الفواحش، فانتبه بالله عليك، أنا خايف عليك، أنا عايزك أنت كمان تخش الجنة، أنا أحب ليك ما أحب لنفسي. فهمت؟ ده الدين الحقيقي. لكن الشيطان يخليك أعوذ بالله إن شاء الله تخش جهنم وبئس المصير، تتحرق يا رب في نار جهنم. شفت بقى؟ وباسم الدين. فخلي بالكوا ده شيطان. يعني اذكر كنا بنعمل يعني حاجات كده دايما مع الوزارات الداخليه، مع الناس اللي في السجون واللي داخلين في الفكر المنغلق يعني. فكانوا بيخلونا نتفرج على فيديوهات للعلماء السابقين الكبار بيتعاملوا معاهم ازاي. فكنا بنشوف فيديو للشيخ الشعراوي، يعني من الراجل ده كان عنده كده اتصال بربنا كده، كان بيوصل لافكار رائعه. فكان قاعد مع حد من الناس اللي هم يعني بيسموا الارهابيين، اللي هم بيفجروا نفسهم او بيأذوا الناس ويقتلوهم بحجة البعد عن الدين او بحجة ان هم فسق وكفار والكلام ده. فبيقول له انت لو انت النهارده، انا مش فاكر القصه بالظبط بس هديكم معناها يعني، لو انت النهارده في بيت جنبك في مثلا عباره عن فيلا، الفيلا دي فيها خمر ونساء وبتاع دعاره وبيسكروا وبيبيعوا خمره ومخدرات للناس، هتعمل فيهم ايه؟ قال له اخش افجر المكان باللي فيه. قال له طب ليه؟ قال له عشان اطهر المجتمع منهم. قال له ممتاز. طيب لما انت تفجر المكان باللي فيه هم هيروحوا فين؟ مصيرهم هيبقى ايه؟ قال له الى جهنم وبئس المصير. قال له حلو قوي. طب قول لي بالله عليك، الله سبحانه وتعالى يريد الناس يبقوا فين؟ قال له في الجنة. قال له ممتاز. رسول الله وكل رسل الله عليهم صلوات الله أجمعين يريد الناس يخشوا فين؟ قال له يخشوا الجنة. قال له ممتاز بقى. الشيطان يريد الناس يخشوا فين؟ قال له النار. قال له انت أحد أعوان الشياطين. الشيطان باسم الدين يخليك تتكبر، ودي حتة نفسية خطيرة، ده اللي بنسميه الإيجو الديني. تتكبر عشان زميلك في الامتحان أخطأ فتحس انك اعلى منه، فيخليك تحط احكام عليه، فتلقائيا تلاقي نفسك عاوز تدخله جهنم، بقيت شيطان زيه بالظبط. لكن من يعبد الله حقا لاخر لحظة هيبقى بيدعي له بالهداية وبيدعي له ربنا يهديه، لانك انت كمان لو بتعمل سيئات وبتعمل مصايب ايا كانت مش عايز حد يحط عليك كلام سلبي وعاوزهم يدعوا لك بالهداية. فاحب لاخيك يا حبيبي ما تحب لنفسك. حلو كده؟ طيب بسم الله الرحمن الرحيم. طيب حد بيقول لي اسمها رواند أبو شعبان أو أبو شبان، شاركت في كورس الطاقة الحيوية وأحيانا وأنا أمارس التأمل أشعر بالخوف خاصة من الجن، وهي مخاوف قديمة موجودة لدي، كيف أتخلص من الخوف؟
وحد هنا كاتب لي كمان اهو على الناس اللي بتخوف، اسمهم المرجفون في المدينه. فعلا اللي المرجف اللي بيرعبك، والدنيا خراب والدنيا مصايب والدنيا ده احنا رايحين لسواد، ده الدنيا هتبوظ كله هيتدمر، والحق بسرعه اشتري اللي هيخليك ما تتدمرش. معايا صحصحوا للكلام ده الله يهديكم. المهم الاخت اللي بتقول انا عندي خوف من الجن وانا بطبق، ركزوا معايا بالله عليكم. كورس الطاقه كورس متقدم، كورس يخليك تبقى في مرحلة أعلى، ويخلي الطاقة عندك تبقى أعلى، فتحقق أهدافك أسرع وتنطلق أسرع في الحياة. بس مهم يكون أساسياتك صح، البيز أو الأساس اللي أنت باني عليه حياتك صح. يعني مش هينفع تدخل كورس الطاقة وتعمل التمارين وأنت لسه ما اتدربتش، ما تسرحش. يعني تيجي تتأمل تسرح، أو بعض الناس يعمل تأمل ينام، فأنت لسه ما اتدربتش أصلا. أو تجي لك فكرة رعب وأنت جوه التمرين فتخاف وتترعب، فانت ما اتعلمتش تتحكم في تفكيرك. طب اعمل ايه؟ اول كورس في الاكاديميه انا بعتبره الاساسي هو قوه الكلمه والتفكير. اتعلم توقف تفكيرك، اتعلم ازاي الخوف تخليه يتلاشى بصوره رائعه، الافكار السلبيه تحط المعاني الايجابيه، تعمل كنترول، تعرف تسترخي، تعرف تتامل، تعرف تعمل تمارين التركيز اللي احنا عاملينها بحيث تجيب على الاقل 4-5 دقائق من غير ما فكره تانية تدخل الدماغ، عشان تبقى متعرم الادوات دي كلها فتنطلق بعد كده في الكورسات التانية. طيب قوه الكلمه والتفكير بيخلي الخوف يروح او بيساعدك فيه؟ طبعا بيساعدك بس بدرجه معينه. لكن لو انت عندك الخوف شديد بقى، وبقى الموضوع كبير مأثر في حياتك وعامل لك رعب، وبدأ يوصل لحالة فوبيات عالية، ويوصل لحالة من الرعب المسيطر، وانا حتى في كورس الأمان التام عامل تيست كده بحيث تحدده لما النسبة بتاعته تبقى عالية، لا يبقى لازم اخد له كورس لوحده بيتكلم في الحتة دي. انا في قوة الكلمة والتفكير اتكلمت عنها في نص ساعة، في الكورس في مش عارف 14 او 17 ساعة باين، تدريبات عملية لكل انواع المخاوف عشان انسف الخوف. ليه؟ لان في عندي مخاوف بتكون متراكمة من زمان، متراكمة من الماضي، من حد رعبني، افلام رعب شفتها، قصص وحاجات مرعوبة ومدفونة جوه وانا مش فاكرها دلوقتي. فلازم بقى انا عامل كورس مكثف اسمه الامان التام، بيدخل ينظف كل الطاقات المتعلقة بهذا الخوف بكل انواعه، عشان تنظف هذا الخوف وبالتالي تبقى هادي وتعرف تقدم على الحياة بصورة رائعة. لأن معظم الناس اللي عندهم تردد، اللي عندهم قلق، اللي مش عارفين ياخدوا خطوات جريئة في حياتهم، بيبقى الخوف هو السبب، بيخليهم يترددوا، بيخلي الشعر يبدأ يقع، بيخلي البشرة تبدأ يبقى فيها حبوب كتير، بيخلي بعض خلايا الجسم تتعب بصورة قوية. ده الخوف. كبر السن يبان أسرع، البشرة مش نضرة، ده مخاوف جوه. فلما نظف كل الكلام ده بتلاقي الدنيا تالي. يا أخويا مخرج عندنا إعلان أمان تام صح؟ هنزله حالا بس دقيقة واحدة. فاللي أنا أقصده لما بقى أتعامل مع الخوف وانسفه هتبدأ الدنيا تبقى متطورة إن شاء الله. بصوا أنا مختار كورسات الأكاديمية بعناية، بشكر ربنا أنا دارس علم نفس، فأنا عمال أحط منهج. الأكاديمية فيها منهجين، منهج اسمه منهج الحياة الطيبة، ده مش لازم فيه الترتيب، ده هتلاقي فيه كورس الأمان التام، وهتلاقي فيه كورس عن الحزن هينزل ان شاء الله قريبا، هتلاقي فيه كورس عن اختيار شريك الحياه، هتلاقي فيه كورس عن كرم العلاقات. ده انت شوف انت اللي انت محتاجه، عندك لخبطه فيه ظبطه من غير ترتيب. لكن منهج النعيم كله مبني على بعضه. فهتلاقي رقم 1 قوه الكلمه والتفكير، رقم 2 تطبيقات قانون الجذب، رقم 3 اختراق المجال الطاقي، رقم 4 الطاقه الحيويه والشفاء الذاتي، رقم 5 هينزل ان شاء الله اللي هو قوانين الاستحقاق، وهكذا. ده منهج متكامل، كل مرة بتتطور أضعاف مضاعفة عن اللي قبلها. طبق ده اجني ثماره، وطبقته حلو خش على اللي بعده، اتقنه اشربه طبقته بدأت تجني ثماره يلا أزيد، عشان تقعد تتزكى أعلى وأعلى بإذن الرحمن لغاية ما توصل لمرحلة إن أنت بقيت عارف الأدوات، ما عدتش محتاج لأي حد في الأرض. أنا هوصلك لكده وأنا عاملها خطة بقوة في منهج النعيم. فأنت مهم تبقى عارف ده. طب عندك وأنت في منهج النعيم بقى حاجه من الخوف، خد من مركز من منهج الحياه الطيبه، خد الخوف. طب عندك حزن قديم من الماضي، لما ينزل الحزن خده ان شاء الله. طب عندك حاجه متعلقه بالعلاقات، خد العلاقات. طب شريك الحياه، خد شريك الحياه، وهكذا. فالدنيا بقت عندك منظومه واضحه، وابدا فيها بروقان. ويلا مخرج اديني حته كده دقيقه امان تام. هو ثانيه واحده انا هم كانوا عاملين شباب المونتاج عندنا، المونتاج رائعين ما شاء الله عليهم. كورس الامان التام قال لك الناس عندها رعب، خلينا نوريهم بقى حته كده فيها رعب. فعملوا الاعلان بطريقه فاني جميله حلوه، بتبين حتى الدنيا ماشيه ازاي، والرعب اللي عند الناس بطريقه لذيذه جميله كده، يعني في بهجه للروح مع شويه رعب اللي بيترعب. فلو انت اترعبت من البتاع ده معناه لازم تاخد الكورس فورا. لو ضحكت يبقى يعني يبقى يبدا خده
نص نص، بس لو اترعبت من هذا الاعلان فانت كده عندك بلاوي خلي بالك منها. يلا ورينا مخرج الاعلان. الكورس ده عن الخوف اللي مشاعره أحد أسوأ أنواع المشاعر في الكون. الخوف بيقتل الحماس، بيقتل الإبداع، بيدمر عندك العزيمة. الخوف اللي يعتبر أحد أكبر أمراض العصر. الخوف وما أدراك ما الخوف. في عفريت. وريها تعمل إيه. الخوف من الجن. أنيق حريف مليق انزلوا حتى يراكم الناصر بعينه. برقوش اينما تكونوا تاتوني مسرعين حق براعتهم كريم تكريم فرار تاتوني مسرعين. الخوف من الأعمال، الخوف من السحر لما تسخط، الخوف من الموت، الخوف من موت المقربين، الخوف من الأمراض، الخوف من الأحلام، الخوف من المستقبل، الخوف من المجهول. أعراض كتير هتبقى عارف إيه الأسباب دي. الأعراض دي لما تلاقيها ظاهرة عندك دي سببها خوف. لا خوف عليك ولا محزنين. طيب أحييهم على الفكرة دي لما وروها لي قلت لهم الله على إبداعكم وأقريته. هختم بقى بسؤال من أخت اسمها أنستازيا كوين. بتقول لي إيه؟ طبعا أنا لو كانت هي كاتبة السؤال كنت فتحت شفته، لأن في أسئلة كتير وأنتوا عارفين ما شاء الله الكومنتات رائعة. كاتبة في سألت مليون سؤال ولا سؤال جاوبتني عليه، فأنا حتى مش عارف سؤالك فين ومش هقعد أدور في كله لأن سؤالك تايه في الزحمة. فلو كان ده سؤال كان زماني جاوبت عليه دلوقتي. ده اللي شفته حالا لما وقفت التعليقات. خليني أقول لكم ليه بقى. أولا من وجهة نظري هي رافضة ان انا ما جاوبتش، مع ان هي شايفه ان في 15,000 واحد حاضر اللايف معانا، فانا مهم اكون متقبله ان انا هو راجل عمال يجاوب على اسئله فممكن ما يجاوبش سؤالي. انا فاهمه متقبله واعيه. ده رقم واحد. رقم اتنين عارفه ان هو ما خدش باله، فانا مش هبقى متضايقه منه. انا كتبت مليون سؤال وما جاوبتنيش على واحد منهم، فده حاله رفض هتخليكي تجذبي المزيد. زي ما فعلا دلوقتي اهو اسمك طلع قدامي بس من غير سؤال، مش عارف اجاوبك على ايه. فهمت قصدي؟ وبالتالي رقم اتنين ان انا مهم اكون فاهمه ان اللي قدامي مش مذنب. انا مش هجاوب على كل الناس، انا باخد الاسئله اللي عايزها المهمه اللي هتفيد الناس بحيث افيد اكبر عدد من الناس. رقم ثلاثة وده المهم، المبالغه الشديده. سالت مليون سؤال، لا مش مليون، ممكن تلاقيهم 4 5. فالمبالغه الشديده بتخلي الانسان دايما يعمل exaggeration او حاله مبالغه، فبيعيشه في الام اكبر. معناها ان عقله بيبالغ في تضخيم السلبيات، فتلاقيه دايما يقول بقى قتلني، طعني، موتني، دمرني، حياتي خربت. هتلاقي ده السيستم العقلي بتاعه، وبالتالي بيعاني دايما في حياته. فنصيحه تقبلوا الشخص لما يكون عنده ناس كتير، اعرف ان انا يعني على الاقل يا ستي قولي لي شكرا انك جاوبت على الاسئله، ما شاء الله عليك، حاجه مفيده اتعملت، ركزي على الايجابي، ويا رب ان شاء الله سؤالي يطلع قدامك فتبقى عندك قبول وامتنان للشخص اللي بيقدم داخل في ساعه ونص اهو عمال يجاوب اسئله. هيبقى في امتنان تقدير للشخص اللي قدامك، يوم ربنا ييسر ان حياتك تبقى سلسه والسؤال يتجاوب عليه. هختم بهذا القدر من الأسئلة. والله العظيم وحشتوني. أنا بس بكسر العادة إن أنا بقى لي فترة، إن شاء الله الرحمن الفترة الجاية في لايفات كتير، هاخد كمان لايفات أسئلة إن شاء الله أكتر، وهبدأ بقى ندخل بتعمق في السيكولوجيات، في سيكولوجيات تقيلة كبيرة قوية الفترة الجاية هنبدأ نتعمق بيها إن شاء الله. ربنا يا رب يوفقكم جميعا. والله العظيم وحشتوني من القلب، وإن شاء الله الفترة الجاية راجع معاكم تدريجي أقوى وأقوى في حاجات جديدة حلوة. أراكم بكل حب. ربنا يوفقكم يا رب، وشدوا حيلكم وانطلقوا، وأراكم بكل الخير. مع خالص تحياتي وتقديري. مع ألف سلامة.